أبو ريشة رحمة الله عليه في مطلع قصيدته أمتي هل لك بين الأمم نهضة للسيف وللقلم، لا يلام الذئب في عدوانه إن يكن راعي عدو الغنم. اللي صار البكا والنوح عادة، أنا ولدت من هذا. اللي صار البكا والنوح عادة، وسقط ورده شباب وذبل. إذا راعي الغنم للغنم عاد، ليلوم الذيب ما عنده وعي. الله أكبر. إذا هو الراعي عدو الغنم بعد، إذا راعي الغنم للغنم عادة ليلوم الذيب. ذاك يقول ورمه زمان على الحلق طقني ورمه، رمني رم. احنا لو واحد يطقه هيك يقول فلان رماه على حلقة. نعم صحيح. زمان على الحلق طقني ورمه، وجزان الكنت ودنه ورومه. واصله. اي صرت مثل الطفل يفتر ورمه. حبيب افتر وراك التفت لي. الله اكبر. شو قضية؟ ان شاء الله يلتفت عليك ان شاء الله. اي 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 هيجي بحر من ضيم روحي وانت شلها، تمد ايدك يا صاحب وانت شلها. اون بالليل قل لي وانت شلها انشدك يا دوا يرحم علي. الله. اون بالليل قل لي وانت شلها انشدك يا دوا يرحم علي. ثقل هم ودموع العين رايات، وعلي علق زمانش كثر رايات. أشور على الرفاقة وخذت رايات، شفت بالشور تسهل كل قضية، من شاور الناس شاركهم في عقولهم. نعم. أي أشور على الرفاقة وخذت رايات، شفت بالشور تسهل كل قضية.